سلام البنات، وش راكم؟ وش حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير، وان شاء الله تكونوا بصحتكم ولاباس عليكم. البنات، الصحة هي الصح. البنات، هنا راني مع قضياني، قضيت شوية قضيان للعيد يا البنات. النار تشعل في الاخر في السوق. حليل الزوالي البنات، والله حليل. قضينا شوية تاع قضيان، حاجة كي يقول لك جبناها وحاجه ما جبناهاش، mais الحمد لله عليك يا ربي. الانسان يحمد ربي بالشي القليل ويقول الحمد لله. انا جبت شوية تاع حشيشه كيما نقول لك، وشوية تاع حار، ومن كل شوية شوية، شوية طوماطيش، وهنا شوية تاع سلاطه ثاني. كنت نشارك مع خواتاتي قضياني، روتيني تاع اليوم. احكوا لنا البنات في التعليقات شحال يدير عندكم الخضرة. هنا عندنا راهي النار شاعله في جهة الجلفه، اللي هنا راهي كي يقول لك ما تتمسش، تحطي يدك تهربي، النار شاعله. وهنا جبت شوية تاع بصل ثاني، كنت نقيها درك، نقي هذوك الريصان، هذوك القشور هذوك، ونحطها نسترجها ثاني من الخضرة، نديرها في كاجو، وهذه نديرها في الفريجيدير. هذه شوفوا البنات شوية تاع زيتون، هذه 20,000، تصوروا والله كي يقول لك تجي غير شوية و20,000. كل حاجة راهي غالية البنات. يا حليل يا حليل الزوالي مسكين، surtout البنات اللي عنده كيما يقول لك بابات وليدات، اللي عنده العائلة، كيفاه يلحق مسكين، حاجة يجيبها وعشرة لا لا. انا جبت شوية طوماطيش البنات، قلت للعيد ثاني كاش ما نديرو بيها، كي يقول لك نفرحوا الوليدات وكلش. وحكوا لنا البنات كاش الصيام كاش. انايا جبت شوية زروديه البنات، شوفوا قد منها والنار شاعله، قال لي النار شاعله فيها. ها وثاني جاب لي شوية زروديه. وهاني شريت تاني قرعه تاع زيت، كان ما عنديش كي يقول لك قطرة، ما عنديش هذيك الاخر قرعه اللي ندير فيها، شوفوا هاي فارغة. جبت تاني كيلو تاع طعام، وجبت شوية توابل البنات للعيد. من البنات جبت شوية توابل مخلطه وجبت الاخر شوية تاع كمون. هو شرالي على كل حال، انا وصيته هو جاب لي، ما قلت له لا جيب لا ديك لا هذيك، قلت له جيب شوية توابل وشوية شوية، عارفه بلي ما كانش يعني كيما يقول لك. انايا شريت قوطي طوماطيش عمور كيما يقول لك اللي ما نقدرش نستغنى عليها، وبطاطا تاع خميره البنات. والحمد لله لك يا ربي، نحمدو ربي ونشكروه على النعمة. المهم يكونوا لاباس علينا وبصحتنا البنات. هنايا هذا زيت لابل، هذا اول مرة نجربو كيما يقول لك، كنت نستعمل انا اليو، وهاني جبت هذا ونشوفو يعني الى عاد مليح نولي نجيب منه عادي. هاني فرغته هنا ثاني البنات، ورحت للغداء قلت كش ما ندير لهم، لقيت هذيك المهم المطلوع وكلش واجد، ودرت لهم سلطة محبوبه الجماهير كي يقول لك بصل وطوماطيش. وهنا راني مع الاجواء تاع العيد، رونت لوليداتي شوية تاع حنة، وقلت نفحفح لهم ريحه العيد. ان شاء الله باذن الله اليوم نحني لهم كيما يقول لك، نحيها مطريقي باش ما نصبح صبحة العيد نغسل في الحنة وكلش. وان شاء الله ربي يفرح كل واحد البنات. احكونا في التعليقات اش عندكم من اجواء تاع العيد، اش راكم ديروا، كيف راكم مع ال ménage، كيف راكم مع الصوم. هذه هي البنات، انايا روتيني شاركته معاكم، ونتمنى انكم كيما يقول لك تدعموني وتشتركوا في القناة تاعي. انا راني مع الحنة وقعدت خلط خلط خلط، وبعد جات في راسي كنت ندير قلب كاع المشتركات درتو بالحنه. ان شاء الله فيها لينا وليكم البنات. هذه هي البنات، ان شاء الله نتلاقاو في فيديوهات اخرى البنات. نتمنى انكم كيما نقول لك تشتركوا في القناة، ديروا لي j'aime، دعموني باش تطلع القناة البنات. وان شاء الله ربي يتقبل من كل وحده راهي صايمه، وان شاء الله ربي يفرح كل واحد في هذا عيد العواشير، واللي مرض ان شاء الله ربي يشافيه، والزوالي ان شاء الله ربي يفتح عليه، واللي عنده ان شاء الله ربي يزيدو. احنا ما نحسدوش الناس. هيا بسلامه البنات.